Nous avons agi dans la durée en France pour lutter contre la corruption, parce que c'est un phénomène qui existait en France et qui existe encore aujourd'hui et contre lequel il faut se battre. D'abord contre la corruption sur le territoire national par des acteurs français, des entreprises françaises vis-à-vis de pouvoirs publics français. Ça, c'était il y a une vingtaine d'années. Ça a à peu près bien marché. Mais il y a un élément sur lequel nous n'avions pas assez travaillé, qui est la corruption à l'étranger par des entreprises françaises. Et donc, le dispositif fondamental, c'est cela. Et c'est en cela que nous pouvons être utiles à des pays comme la Tunisie. C'est en obligeant nos entreprises à avoir des dispositifs anticorruption et en mettant en œuvre des pénalités extrêmement fortes, ce qui fait qu'aujourd'hui, pour une entreprise française, il n'y a plus aucun intérêt à être dans une situation corruptive. Le risque est trop important par rapport à un avantage qui serait petit. C'est ça le cœur de cette loi Sapin, faire en sorte que les acteurs économiques, dont c'était la volonté, les entreprises françaises étaient les premières à nous demander des dispositifs efficaces de lutte contre la corruption. Il faudrait que maintenant ces dispositifs s'étendent à l'ensemble des pays, à tous les pays qui ont des entreprises qui travaillent dans le monde et en particulier sur le continent africain. الهدف احنا بالنسبه لي نحن ككونكت شنو هو الهدف؟ الهدف نحبوا معناها الاستثمار في تونس ما يقفش ولا ما يتعطلش في جرة الكوريبسيون هذه. وهذه الكوريبسيون مع الاسف اذا كان ما نحدوش منها واذا كان ما نطبقوش القانون بكل صرامه. الاشكال هو ما عادش عندك استثمار، واذا كان ما عندكش استثمار عندك اكثر بطاله وعندك اكثر فقر وعندك اكثر ناس تحب تمشي تحرق لاوروبا، وهذا اللي ما نحبوش. تونس عندها الامكانيه، انا قلتها ونعاودها ومتحقق من كلامي، اوبيراتور ايكونوميك نعرفش قاعد اقول. تونس عندها الامكانيه باش تخلق ثروه باش تخدم ولادها من غير حتى اشكال، اما يلزمنا نطبقوا القانون ونحيو هالكوريبسيون هذه اللي ضاربه تنابه في تونس، وما يلزمناش نغلطوا بعضنا. خاطر صحيح هذا وهذا نعرفوه وكل تونسي يعرفه، واللي يقول العكس نتاع هذا يكذب على نفسه قبل ما يكذب على العباد. يلزمنا نخدموا الكل مع بعضنا باش نقصوا من الحده نتاعها كيما وقع في عده بلدان. لا لوا سابان الاولى صارت عندها 22 سنه، الثانيه عندها تو عامين ولا ثلاثه، عطات نتائج كبيره ياسر. ما فما حتى اشكال، كل البلدان تحفظ من بعضها وحفظ من بلدان اخرى. احنا عيطنا له باش نسمعوه، سمع كذلك التجربه نتاع نيلوك اللي هي تجربه مميزه وقاعده تمشي. اما التجربه هذيك ما فيها باس وقت معناها نزيدوا نرشكوها، نزيدوا نشوفوا شنو ممكن الحوايج نجموا نضيفوها كيما هما ممكن يجموا يضيفوا اشياء يشوفوها في بلدان اخرى، وهذا معناها عادي جدا. المهم احنا الهدف نتاعنا هو الاستثمار وما ادراك من الاستثمار. احنا عملنا الهيئة الوطنية لمكافحة الفساد، واحنا على المستوى المؤسساتي ربما متقدمين عليهم شويه، لانه نحن الهيئه اعطيناها امكانيات على المستوى القانوني، صلاحيات اكبر مثلا من اللي اعطوهم لهيئه مكافحه الفساد او وكاله مكافحه الفساد لافا. وهم في نفس الوقت مثلا يعتبروا من نقاط الضعف في الاطار المؤسساتي نتاعهم انه مثلا التصريح بالمكاسب عند وكاله اخرى، الرقابه عند وكاله، والاسبي بريفونتيف يعني الوقائي الجانب الوقائي عند وكاله اخرى. هذا ربما تشتت على المستوى المؤسساتي، يعتبروه نقطه ضعف عندهم وهي من نقاط القوه عندنا احنا على المستوى المؤسساتي لا باس، ولكن اللي ينقصنا بطبيعه الحال هو انه اولا فما الجانب التشريعي، النصوص التطبيقية، لأنه نقصتنا النصوص التطبيقية ما زالت ما خرجتش. نقصنا زاد كذلك التنسيق بين مختلف الأطراف اللي هما وعندهم هما زاد كذلك حاجة يتميزوا بها علينا ربما نتيجة فرنسا وإمكانيات فرنسا. هما عندهم السيستم دانفورماسيون بتاعهم انتجري، يعني الاندماج المنظومات المعلوماتية، وهذا في الوزارات الكل وفي الوكالات الكل، وهذا يمكنهم باش الملفات مثلا وشبهات الفساد يتم التقصي فيها بطريقه انجع من اللي عنا احنا. على العموم احنا اللقاء هذا علاش عملناه في اطار بطبيعه الحال انه الهيئه والتجربه التونسيه تحتاج انها تستانس بالتجارب المقارنه. فرنسا كما تعرفوا هو تقريبا شريكنا الاول، وعندنا بطبيعة الحال نحن اتفاقية تعاون مع الوكالة الفرنسية لمكافحة الفساد، وننظموا سنويا
في الأيام التونسية الفرنسية الحوكمة ومكافحة الفساد، ونحبوا نكثفوا ونمتنوا هالتعاون هذا باش نشوفوا هما كيفاش يخدموا، باش يعرفونا نحن كيفاش زاد كذلك نخدموا، باش حتى كيكون هناك تعاون في مستوى التقصي، في مستوى فضح ولا اكتشاف ملفات فساد، يكون التعاون هذايا أنجع. فما بطبيعة الحال الجانب التشريعي، احنا كما تعرفوا نحبوا ديما نحسنوه الجانب التشريعي، لأنه الجانب التشريعي والقوانين هذه معناها مهمة. احنا في تونس عندنا عدة إشكاليات، أنه إلى اليوم ما صارتش يعني إصلاحات تشريعية كبرى، ما زالت المجلة المدنية من عهد يعني الاستعمار، ما زالت المجلة الجزائية من عهد الاستعمار، ما زالت الإجراءات الجزائية هاي هنا ولكنها تقريبا تو عندها 50 سنة. مجلة الشغل عدة يعني نصوص قانونية تحتاج إلى نوع من الثورة الهادئة، والثورة بطبيعة الحال ما تنجم تكون هادئة إلا ما تكون بطريقة تشاركية، ولكن هالجانب التشاركي والجانب التوافقي ما يلزم زاد كذلك يكون معطل ويمنع الثورة هذه التشريعية أو الإصلاح التشريعي. خليني باش نحكي بطريقة فيها أقل بحث، الإصلاح التشريعي هذا نحتاجه في أقرب وقت ممكن. بطبيعة الحال هذا إن شاء الله ربما بعد الانتخابات الرئاسية، بعد الانتخابات التشريعية، يجي رئيس جمهورية ويجي رئيس حكومة ويجي برلمان جديد يشرع في فتح هذا الملف. ما نجم نعملوا حتى شيء، حتى ريفورم وحتى إصلاحات كبرى على جميع المستويات الاقتصادية والتشريعية والاجتماعية والسياسية بدون ما نبدلوا منظومتنا القانونية وتصبح منظومة منسجمة. وهذا نحن تو اللي بكري حكيت عليه، قلت شكشوكة، عندنا شكشوكة قانونية في بلادنا يلزم وضع حد لها.